السلام عليكم، مرحبا بكم معايا فيديو جديد. اليوم غادي نشارك معكم سيجار بحشوه اقتصادية. غادي نحتاجو فيه بطاطا مسلوقة، غادي نزيد عليها الزيتون خضر مقطع، الملحة، غادي نزيد الطون نتاع الزيت، غادي تصفيوه من الزيت. درت البيض مسلوق محكوك، زدت هنايا الفرماج. صافي غادي نخلط كلشي. من بعد زدت فرماج محكوك، غادي نشكل الحشوه بيديا، غادي نديرها بهذه الطريقة. هنايا خديت الورقة تاع البسطيله. بالنسبة للورقه نتاع البسطيله هذه يعني كتحضروها في الدار اولا كتشريوها، الجهة الحرشه دائما كتكون لداخل. صافي كندير الحشوه ديال البطاطا، كنديرها بحال هكا لداخل، وكندهن بالبياض نتاع البيض، وكندهن غير على الجوانب. صافي كندير بحال هكا، كنطوي الورقة من الجوانب وكنرولي يعني شكل نتاع السيجار. صافي كنحطهم في الصينية اللي غادي تدخل الفران. المهم بعد ما ساليت الكمية كاملة كندهن بالصفر نتاع البيض مع شوية نتاع الخل، كندهنهم كاملين وكنرش ليهم الجنجلان. صافي غادي ندخلهم الفران يطيبوا. بالنسبة للفران انا راني سخنته من قبل، غادي نخليهم حتى كيتحمروا ياخذوا اللون الذهبي. هنا فاش طابوا خرجتهم، خليتهم حتى بردوا. غادي نقسم لكم وحده. المهم الطريقة راها سهلة بمكونات بسيطة، حشوه اقتصادية وكيوجدوا في وقت قصير. نتمنى تجربوا هذه الوصفة وتنال الاعجاب ديالكم. بالصحة والراحة.